كل مرة دق لنا هنا كده. اسمع لي عليك الله. الو، السلام عليكم. اهلين حبيبتي، كيف؟ تمام والله، اخبارك شنو؟ كيف عاملين؟ والله الحمد لله. الدنيا معكم كيف؟ والله انت عارفه كنت داير ارد عليك، لكن بس للاسف التليفون كان في الشحن كده. بس انت ما تزعل، عليك الله. هاي تمام، يلا. والله ذات البلد دي اللي عاملين بقت سخانة، لا في زول بيدقنا، في زول بيرحمنا. هذا جا التليفون، انا اخوك. الو، كيفك يا زولا؟ ما شاء الله والله، الله يسلمك، والله مشتاقين كثير. خبرك شنو عليك الله؟ والله في نعمة تامة الحمد لله، ما شاء الله. الو، قلت لي شنو عليك الله؟ وين مختفين كده كمان؟ والله انا قاعد، انت بس ما سمعنا منكم اي حاجة وعاملين فيها يعني ناس تقال وكده. والله ما سمعنا بيكم يعني شنو؟ والله هسه انا انت شكلكم في الاجواء الرطبة دي. تمام والله الحمد لله، يعني كده. والله لسه علينا احنا الزمن. يلا والله كويس. الو، كيف؟ قلت لي شنو بين عليك الله؟ عليك الله كم مع الهمبريب البارد ده؟ هذا والله ما شاء الله، ما كان شفتيني والله قاعد تحت معزاي، والله ما شاء الله لي على البركة. كيف هذول؟ والله شفتيها ما شاء الله. اها، عليك الله انا الحاجات الرهيبة دي انا بنت عندكم؟ ما شاء الله والله كده هذول انا خلاص انا قلت لي شنو؟ والله عارف مشتاقين شوق شديد والله العظيم. هو تحدي والله العظيم. هاي لا لا، ما كده والله العظيم، انت كمان ما تزعلي وكده. هاي هوي، تكذب علي كده؟ انا ما تكذب يا، خليك جادة يا زلمة في اي حاجة، خليك جادة لو لحظة يا زلمة. والله انا متأكد كونك انت بتسمعي الكلام ده يا زولة. وليه ما دعيتوني انا مكان اجيبه؟ ويا زول والله ما جاي منكم طبعا، حبيبي معقولة ما يعمل كده؟ برضو انت كمان تكوني برضو زول لطيف او حاجة زي دي. يلا تمام. هذول ما يكونوا عندك عليك الله. لا لا ان شاء الله، انا ذاتي والله بطاريتي مطفيه فيها خط واحد كده، لكن بدور شحن بعدين بالمسا. هاي بحول لي رصيد ان شاء الله. هاي يلا زول، حفظتك الله ورسول الله معاك، الله يبارك فيك. وين انت مستعجلة كده كمان؟ والله كمان يا ما نكون ازعجناكي وحاجه زي دي. شنو؟ والله انا عارف ما ازعجناك، لكن برضه الزول يحس هذا ما يحسس مشكلة، انت عارف. هاي والله برضه كمان كان اخذنا من زمنك انت عذرينا ونقول لك I'm sorry يا زول. عادي يا زول، نحن الحاجات دي عندنا عادي، انت ما عارفه ولا شنو؟ طيب خلاص، لما تكوني فاضي عليك الله رجعي. تمام، يلا bye حبيبتي، مع السلامة، يلا.